مغني هنا ورانا. رانا عند صابانه. عند صابانه خويا، déviation هذه، هاد la déviation. الله يرحم الشهداء. الله يرحم الشهداء. ها الوعادي، ها قلعوا. قلعوا الوعادي. ها يا خويا يا خويا، بالك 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 راهم غادي ياخذوا هاك. وين؟ اللي قلت لك عليها، بالك تاع عين الصفراء. عين الصفراء، وراهم دايرين اسمها قلت لي العسله. العسله، شنو يديروا فيها هذه المغني؟ هذه وحده كبيرة معروفة هذه. والله لا كنا غاديين، انا الغالب طاحت لي خدام. ولا كاش واحدة منها ولا؟ لا حكينا تاع عين الصفراء تاع العسله، شنو يديروا فيها؟ هذه كاع الولايات يحطوا فيها، يجوها كبيرة هي من بكري. واه كاع القبائل ينحطوا تما، تصرى المناوشه بيناتهم ويتصالحوا منا ولا كاش حاجة ويدعوا الله، وفيها امورات بزاف، فيها ال secret، فيها ال secret هذيك الوعده تاع عسله معروفة مع الصحراء على بالك نوايا، يوكلوا ويشربوا ويرقدوا ويبيتوا، هيا يفوتوها غاية هذاك النهار، يزيدوا غدوه عندهم بالك واحد السيمانة avant هما الاولى يكونوا بيناتهم. واه سمعتني؟ الاولى يكونوا بيناتهم le jour هذاك اللي fixe تاع كما قال jeudi، اي هذاك تما يجوا الناس، يبقوا يجوا الناس من الولايات، يجوا من قدام على بالك. واه هما يديروها قدام، هو قدام. متى تبدا هي؟ تبدا هذه الاربعاء. واه بصح سيمانه قدام préparation منا، القبائل يتلاقوا، كل قبيلة يتلاقوا منا ويديروا هذوك الحفاسي تاعهم، هما عندهم صوالحهم هما يخدموهم. هذه اللي قلت لي عليها منا معسكر وعكاز. راني شاهو la plupart راهم dévier منا l'ancienne طريق هذه. راني شاهو تخرج direct في l'autoroute. لا même les taxis شفتهم انا، les chaumards غنفوتو منا les chaumards. جهانه. لا لا منا، روح منا. ياك يا ولد عندك تخربط، هذه منا تاع الاخرى تاع معسكر. واه عكاز و القديمة هذه الطريق. شاو طريق هنا زعما شوية مخاصره شوية، بصح دوك الساعة غير تفوت dépasser ça y est déjà راه خدمة ماشي متقونه يا خويا. قلت لك كنا غاديين الاربعاء، انا الله غالب طاحت لي خدام، كنا باغي نروحوا الاربعاء خميس، والله غالب مصطفى قال لي، وانا الله غالب كنت عاد كي جيت من الجزائر وما نقدش نزردي نخدمو، يعني فهمتها. قلت مصطفى على بالك، وماذا بينا كنا نروحوا لعين الصفراء. شحال بعيدة عين الصفراء على مدينة سيدي 330 من هذوك شوية، كي شغل بلعباس العاصمة. واه شوية قريبه عليها. Oui معليش خلوها ماشي كاتبه. واه خلوها نهار واحد اخر ان شاء الله. قلت لك هاد ال déviation كاع راهم يدوها. وانا بالي بها. واه تخرج direct في l'autoroute معاها. واه خير من تدخل منا تروح على التيلات على كذا ولا تروح. كاين شوف كاين شحال من déviation، كاينه هادي وكاينه الطريق القديمة وكاينه تاع شرق غرب. واه راهم ثلاثة دروك مغني. واه هذه ثاني تخرج تدخل واه شرق غرب، هذيك ثاني باينة. la plupart راهم يفوتوا منا. راك تشوف راها خاوية، كاين اللي ماشي متحل بلا. واه لا الطاكسيات راهم يفوتوا معاها بزاف. الطاكسيات منا، انا بعدك راني نجي الطاكسيات راني نفوتوا منا. t'éviter هذيك السركاله تاع تدخل في داك village، éviter فيلاجات، شوف الفلاحة ما شاء الله. شوف طريق شوية مدرحه. ضايع بزاف. لا غير هنا طريق هذاك من بعد تفوت الاخر صايب. دايرنا موسيقى مصطفى، صحابك les chanteurs. تنونس هذه الموسيقى. تنونس مشى كاع ما يجيب تنونس. با عندك هادو تاع هادو تشوفهم غير في الصحراء تاع كوبوي وكلشي. les cow-boys. مشى راك غلط الطريق؟ لا راه شرق باينة. لا رحت droit. هيا عكاز. يا عكاز واه. وهذه وين تدي منا؟ عكاز قلت لك معسكر شويه. وهذه l'autoroute. واه منا تخرج direct l'autoroute. هذا الشيء نقص علينا. دينا الاذاعة اللي يهضروا على يحكوا لنا شراه صاري، qu'est-ce qui se passe dans l'espace في العالم، شراه صاري. طيب ريح بالك ودينا تعمرنا ريسانا بالمشاكل. صوالحنا رانا حاصل فيهم. واه نيشان والله لا نيشان. Tu penses avec ta tête ماشي avec tes pieds. حنا بروحنا رانا في المشاكل. نيشان واه. ايوا تزيد تدخل المشاكل تاع الغاشي هي تولي هي هذه هي الطريق اللي هضرت عليها مسكين. هذه هي الطريق اللي هضرت لك عليها. واه. مسكين. تخرج direct ونن، تخرج direct في ونن هنا. مسكين. حنا من بلعباس ونن ما عندناش بزاف، كاين كاع واحد الساعة غير 10 دقائق هكا، 1 heure. كيلومتر. واه 80 82 kilomètres normalement لا مغني. واه. واه رانا في ونن. ونن خرجنا الشرق غرب. راك تشوف خاوي هذا الطريق والله ما يدوها بزاف. راهم غير les taxieurs اللي راهم يدوها، ولا sinon يدور عند زهانه باش يدخل في الشرق غرب. واه. لا ماشي زهانه. عين برد. عين برد، عين برد. Ferraille، شوف ferraille، راه ferraille كاكو. صاحبي. با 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 كاع les couleurs فيها. صدت. صدت كيف حالك. Quand même شرق غرب قلعت علينا بزاف الغلبة. Oui هذوك يديروها payante، مازال ما ديروهاش payante. هذوك مدينا هذوك يديروها. قيدير. Oui تخلص خويا. الصيانة تاعها. واه باش لا باش ايوا باش خاصين عليها دراهم كبار. باش يقعد l'entretien، يقعد الاخر ودوك يديروا هذو les plaques، هذو ال peinture، النقاوه اللي راهم ينقوا يقلعوا في يصلحوا وينقوا ويقلعوا في الحشيش. في الحشيش وهذا الحشاب الضارة. لا لا خي يليق يخلص. Oui خلص دوك la plupart ما يدخلوا ما يروحوش معاهم. ما يعيشوا باطل. واه الله. Les DZ. شوف les DZ ما ينوضوش بكري. يبغوا ساهله. واه. داك النهار تامني فايلو باش سويت لها الفرانات خسرهم لي توفيق. واه. انا نوض قلت الصباح نقضي صوالحي باش انا toujours نسني نفكر الصباح. كيما دروك قضيت صوالحي كواغط من عطا. الناس راكده. التسعة راكده، من الناس راكده مازال راكده. والناس ترقد. ايوا من بعد يقول لك ما عنديش خدمة قليله يا اما ما يخدموش. خدموش خويا. C'est des bras cassés. C'est des bras cassés والله انا c'est des fainéants. Fainéants واه. وقالها لهم قالت لهم faut se lever de bonne heure pour gagner des millions. والله vraiment c'est des fainéants les DZ. خدموش خويا يبغوا يسهلوا. واه. راكده وتمونجي. ويا اما. واه شقده. جيبي لي قهوة في اللوطو كيما هكا. بغيت قهوة في اللوطو مسكين. واه يجيبوا لها قهوة حتى لعنده حتى لعند شنايفه هكا هاك قهوة ومن بعد ينوض يحب. Même pas heureux. والو ما حمدش الله. ما حمدش الله عز وجل. بعد يقول لك البلاد راحت منا هكذا. خويا تحركوا تساقوا قفط على ديماتك. يا اللسان. اللسان حارين في اللسان. واه. ومن بعد يروح يتقهوى، ومن بعد يشعل كارو، ومن بعد يشوف يهضر مع صاحبه، عاود يشعل كارو واحد اخر، عاود نسيت مفاتيح، هيا منا، هيا من بعد تجي 12 نفطر وقت الفطور. مريضه ثاني. واه. يخدم لك خدمة مريضه. يخدم لك خدمة مريضه كما قال لك، لما يتقنش عمله. هيا ومن بعد يفطر، بعد يقول لك الظهر نصلي الظهر او اذن الظهر، ومن بعد ينعس. يمشي بك النهار. ايوا يبلع ويشور. يبلع ويشور هذه هي. بعد يقول لك ما كاش pas de travail، ماشي غادي طير هذه مصطفى؟ ماشي راه طير لك هذه؟ ما كاش الخدمة. ما كاش الخدمة واه ما كاش دراهم والعيشه غلات. ايوي. ايوي. DZ. حزميني يا مو حزميني. واه ويا اما.